السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا اليوم في درس جديد لتعلم اللغة الفرنسية. درسنا اليوم يدخل في فرع القراءة la lecture du son O. إذن قراءة الصوت O. إذن هذا الصوت نجده في بداية الكلمة، وسط الكلمة، في نهاية الكلمة. لديه كتابات مختلفة سنتعرف عليها. On peut écrire le son O de trois façons différentes. نستطيع أن نكتب الصوت O بثلاث طرق مختلفة. الطريقة الأولى avec O، يعني فقط بكتابة هذا الحرف يعطينا الصوت. La deuxième façon، الطريقة الثانية avec AU O، إذن la lettre A avec la lettre U, ou bien la voyelle A avec la voyelle U, تعطينا الصوت O. La troisième façon، الطريقة الثالثة، عندما نجمع بين الحروف E A U بهذا الترتيب E A U تعطينا الصوت O. إذن تقرأ كما يقرأ الحرف O بنفس الطريقة O O O. إذا سنتعرف على بعض الكلمات التي يكتب فيها هذا الحرف ويقرأ فيها هذا الصوت. الطريقة الأولى la première façon avec juste la lettre O au début du mot، يعني في بداية الكلمة. لدينا orange نقصد بها برتقال أو اللون البرتقالي l'orange. orage نقصد بها العاصفة. الأوبرا نقولها أيضا بالعربية، هو نوع موسيقي، نوع من الموسيقى. أوبرا. officiel le mot officiel نقصد به باللغة العربية رسمي. oral شفوي، مثلا نقول l'expression orale التعبير الشفوي. قد نجد أيضا هذا الصوت في وسط الكلمة au milieu du mot. لدينا le sol إذن الحرف S هنا يأخذ صوت O يصبح so le sol، وكأننا نضع ضمة. le sol هي الأرض، le sol هي الأرض باللغة العربية. une moto في هذه الحالة هي في وسط الكلمة وأيضا في آخر الكلمة موتو، نقصد بها دراجة نارية. potage إذن la lettre P تأخذ الصوت O. potage هو الحساء. la poste إذن هنا أيضا الحرف P يأخذ صوت O فيصبح بو. la poste البريد. fromage la lettre R تأخذ الصوت O فتقرأ غو fromage. الجبن هو الجبن طبعا. un problème إذن la lettre R تأخذ صوت O فتصبح غو un problème. باللغة العربية un problème يعني مشكل. la position إذن هنا لدينا O
قبل بي، إذا بي تصبح تقرأ بو. هنا نلاحظ أن يوجد إي وأو وأن. إذا هذه الحروف الثلاث تعطي صوتا آخر، رغم أن لدينا أو تعطي صوت يون. لا بوزيسيون تصبح إي وأو تصبح ياء. مع الآن نحاول أن ننطق صوت أن يون. إذا لا بوزيسيون. هذه حالة أخرى سنقوم بدرس لدراسة هذا الصوت. دوزاج، دوزاج. إذا دي مع أو تصبح دوزاج. لا بوزيسيون هي الوضعية أو الموقع. دوزاج هو معيار. solide. La lettre S و O تعطي الصوت solide. هو الجسم الصلب. إذا نعيد القراءة. إذا في وسط الكلمة لدينا le sol الأرض، une moto دراجة نارية، بوتاج حساء، la poste البريد، fromage جبن، un problème مشكل، la position الوضعية أو الموقع، dosage المعيار، solide جسم صلب. نمر الآن إلى تواجد الحرف O في آخر الكلمة. إذا هنا نكتب à la fin في آخر الكلمة، à la fin de mot. إذا في آخر الكلمة مثلا لدينا برافو، في والأو تصبح أو فو، برافو. فيرسو اس و أو، فيرسو هي الصفحة اليسرى، ريكتو هي الصفحة اليمنى، ريكتو هي الصفحة اليمنى. إذا اس مع أو تقرأ سو، تي مع أو تقرأ تو. نمر الآن إلى الحالة الثانية. الحالة الثانية الصوت أو يكتب على شكل أ يو. إذا برغم أننا نجد الحرف أ و يو، إلا أن أ تفقد صوتها و يو تفقد صوتها، فيصبح تزوج بين هذين الحرفين المتحركين هو أو. au début de mot في بداية الكلمة لدينا autour. إذا أو تقرأ كالحرف أو، autour وكأننا نكتبها هكذا. autour. إذا وكأننا نكتبها هكذا autour. نقرأها بنفس الطريقة. الحرف AU لديه الصوت O. au milieu de mot في وسط الكلمة. autour باللغة الفرنسية نسيت أن أشرح الكلمة. autour هي حول. autour de moi. il y a ma famille autour de moi. توجد عائلتي حولي. أو يمكن أن نقول أيضا معي. قد تأخذ في سياق الجملة معي. الحالة الثانية التي سندرسها في الحالة الثانية أيضا للصوت أو au milieu de mot في وسط الكلمة. des chaussons. إذا سي و اش تقرأ حرف يصبح الحرف شين. سي و اش يعطي حرف شين.
مع A U O فتصبح شو. شو سون. أيضا هنا لدينا S و S تعطي سين. شو سون. شو سون هو نوع من الأكلات الفرنسية. لدينا chaussure. chaussure وهي الأحذية. chaussure. pauvre. pauvre. pauvre هو فقير. quelqu'un qui est pauvre شخص فقير. P-O pauvre. إذا P مع الأو تقرأ po. une gaufre. une gaufre. في هذه une gaufre. الحرف الجي مع أو يقرأ جو. لقد سبق لنا وأن تطرقنا لهذا الصوت جو. إذا جي مع أو يقرأ جو. غوفر. غوفر هي كعكة بالفواكه. أش مع أو تقرأ أو. أو. أو يعني أعلى. لدينا الكلمة الأخيرة un fauve. un fauve. un fauve نقصد بها وحش بري. F مع O تقرأ فو. un fauve. نمر الآن إلى الحالة الأخيرة. لدينا 3 حروف متحركة. A هي E A U تعطي هي أيضا الصوت O. La troisième façon avec E A U لتعطي الصوت O. إذا الكلمات المقترحة كما نلاحظ كلها في آخر الكلمة. un chapeau. un chapeau هي قبعة. P مع E A U تعطي po. un chapeau. de l'eau الماء. de l'eau. la peau. la peau البشرة. le tableau. le tableau السبورة. verso. verso برج الدلو. verso. إذا كانت هذه هي الحالة الأخيرة. نعيد القراءة. نعيد قراءة هذه الأصوات. إذا قلنا la lecture du son O, on peut écrire le son O de 3 façons différentes. Avec la lettre O, avec AU, avec EAU. Alors la lecture, ça sera O, O, O. La première façon avec la lettre O, ça donne au début de mots des exemples comme orange, orage, opéra, officiel, oral. Au milieu de mots, on a par exemple le sol, une moto, potage, la poste, fromage, un problème, la position, 2 âges et solide. À la fin de mots comme bravo, verso, recto. Avec O, au début de mot, on a autour, au milieu de mot, des chaussons, chaussures, pauvre, une gaufre, O, un fauve. Alors avec O, E-A-U, le son O donne en quelques mots comme un chapeau, de l'eau, la peau, le tableau et verso. إذا نتمنى أنكم قد تمكنتم من التعرف على الصوت O
في كتاباته الثلاث أو حالاته الثلاث، وبالتالي التمكن من قراءة الكلمات وجمل أيضا. إذا نتمنى لكم التوفيق، وأتمنى أن تكونوا قد استوعبتم درسنا لليوم، وأن تقوموا بالتطبيقات في منازلكم. وشكرا جزيلا لكم على حسن انتباهكم. نتمنى أن تبقوا دائما على اتصال بنا، لا تحرمونا من تعاليقكم، انتقاداتكم البناءة، دروس مقترحة إن كنتم في حاجتها. دائما اكتبوا تعاليقكم في أسفل الفيديو، وشكرا.